دروك ان شاء الله نبدو نديرو résumé تاع math 3 ان شاء الله، وراح يكون واضح ان شاء الله، تبعوا معايا. math 3 ان شاء الله حنا نضاري math 3 غادي نقرو فيها هنا les suites، ايوا بعدا من موراها نزيدو نشوفو la transformation de Laplace et cetera. Mais دروك غادي نشوفو المتتاليات. المتتاليات في ال terminale mais كانوا يعطونا par exemple، كانوا يعطونا Un égal à 1 sur n par exemple، يعطونا هكا 1 sur n، يقولنا شوفوا لا راهي متقاربة ولا راهي متباعدة. حنا كنا نروحو نديرو la limite، نروحو نديرو la limite de Un n tend vers l'infini est égal à la limite de 1 sur n, n tend vers l'infini est égal à 1 sur l'infini، puisque هذه عوضتها ب l'infini égal à 0. أي كنا نقولوا باللي هذه راهي متقاربة. ولا كانوا يعطونا Un est égal à par exemple نقولوا حنا 3n، ايوا نروح نديرو la limite de Un n tend vers l'infini égal à 3 fois l'infini، هادي تعوضها ب l'infini وتلقاها l'infini وتقول بلي هادي راهي متباعدة. متباعدة تروح دير la limite مباشرة. Mais دروك لا، دروك غادي نشوفو طرق جديدة باش نشوفو est-ce que راهي متقاربة ولا راهي متباعدة، لا راهي converge ولا راهي diverge. Un دروك نشوفو la somme، كيما هنا عطاونا Un مباشرة، بصح هنا غادي نولو ندرسو la somme، يعني la somme تاع Un est-ce que تكون converge ولا تكون diverge. دروك نشوفو la somme هاي par exemple يعطونا، نشوفو دروك اول حاجة غادي نشوفو la série de Riemann. De Riemann. La série de Riemann شا تقول؟ تقول بان si il y a la somme de 1 sur n puissance alpha, n puissance alpha، نقول لك si alpha inférieur ou égal à 1، عندها la série يعني هذه et diverge، تكون متباعدة diverge. Si alpha supérieur à 1, la série est converge. هذه لازم نعرفوها. إلا كانت ألفا يعني هذا إلا كان صغير ولا يساوي الواحد la série est diverge راهي متباعدة، ولا كانت ألفا راهي هذه راهي كبيرة على الواحد معناتها la série est converge. Exemple، شوفوا exemple. Exemple نشوفوا 1 la somme de 1 sur n. على حساب القانون شي يقول بلي الفا الا كانت صغيرة او تساوي الواحد راهي diverge، والفا الا كانت كبيرة على الواحد راهي converge. نشوفوها الفا شحال راهي؟ راهي الواحد، puisque راهي 1 sur n puissance 1، معناتها الفا راهي تساوي الواحد. كي راهي تساوي الواحد معناتها شحال؟ كي راهي تساوي الواحد معناتها راهي diverge. هذه هي معناتها نقولو diverge car alpha égale à 1. Série de Riemann، نكتبو série de Riemann، de Riemann. هذه la somme de 1 sur la racine de n. هذه تكتب من الشكل la somme de 1 sur n puissance un demi، معناتها هذه et diverge car alpha alpha inférieur، يعني تكون diverge alpha inférieur à 1 série de Riemann. Série de Riemann. هذه ونعطونا la somme de 1 sur 1 carré et converge car alpha supérieur à 1. دروك كبرت supérieur à 1 série de Riemann. هذه puisque هذه supérieur à 1 converge مقاربة. دروك نشوفو la règle de comparaison. La règle de comparaison. شنو تقول لك؟ عندنا deux règles. عندنا soit l'équivalence، l'équivalence soit inférieure ولا supérieure. هذه ب les exemples غادي تفهموهم. Exemple يعطينا la somme، قلنا شوفوا هذه لا راهي diverge ولا converge. La somme de quoi? De 1 sur 1 plus 1. 1 sur 1 plus 1. هذه يقول لك شوفها لا راهي دي converge، لا راهي converge ولا diverge. حنا اش عندنا؟ عندنا بلي la somme de 1 sur 1 plus 1 غادي نخدمو ب l'équivalence. Équivalent يعني تكافئ. Équivalent دائما كي نديرو l'équivalence نديرو الحد الاكبر في الوسط على الحد الاكبر في المقام. ما l'équivalence de la somme الحد الاكبر هو واحد على الحد الاكبر في المقام اللي هو n على n. وهذه يعني في عوض لان ندرسو هذه ندرسو هذه. الا كانت هذه converge هذه تكون converge، الا كانت هذه diverge هذه تكون diverge. نشوفو هذه la somme de 1 sur n، وهذه تفكرنا série de Riemann، معناتها هذه est diverge car علاش diverge؟ Parce que alpha est égal à 1 واحد، هذه puissance 1 معناتها alpha est égal à 1 série de Riemann de Riemann. Donc يعني هذه كي صبناها diverge هذه تكون diverge. La somme de 1 sur 1 plus 1، la somme de 1 sur 1 plus 1 est diverge. دروك نشوفو حاجه اخرى، نشوفو par exemple يعطونا la somme، هذا deuxième exemple، la somme de 1 sur n carré plus 1. هيا نشوفوها la somme de 1 sur n carré plus 1 équivalent de quoi؟ الحد الأكبر هو واحد على الحد الأكبر اللي هو n carré، وهذه la somme de 1 sur n carré est converge car alpha est égal à 2 و 2 راهي supérieur à 1، على بها راهي converge، بين راهي 2 راهي converge خاطش راهي supérieur à 1 série de Riemann. Série de Riemann. يعطونا تاني troisième exemple: la somme de n sur n plus 1. هذه n plus 1, la somme de n sur n plus 1, l'équivalent de la somme de الحد الأكبر هو n على الحد الأكبر اللي هو n, égal à quoi؟ Égal à 1, la somme de 1. هنا في هذه الحالة كي يكون عندما يكون الحد الأكبر في البسط يساوي الحد الأكبر في المقام، نديرو la limite directe. صحيح، نديرو la limite directe. شوف شنو نديرو: هذه الحد الأكبر في البسط يساوي لنا الحد الأكبر في المقام، نديرو la limite directe. ثم نديرو la limite de n sur n plus 1. هذه حالة خاصة، كي يكون الحد الأكبر في البسط يساوي الحد الأكبر في المقام نديرو la limite، غير في هذه الحالة n égal à 0 انتهى، est égal à quoi؟ Égal à 1 sur n. La limite de n sur n, n tend vers l'infini، الحد الأكبر شو يساوي لنا؟ يساوي لنا 1، معناتها راهي différent à 0. هذه شو راهي؟ راهي diverge، راهي diverge، صحيح، راهي متباعدة. علاش؟ Parce que لقينا عدد راه مختلف عن الصفر. كنا لقينا الصفر نقولو on peut rien dire. Par exemple نشوفو exemple، كون يعطونا la somme de 1 sur n وانت تروح دير la limite، تروح دير la limite n tend vers l'infini ها ودير la limite de 1 sur n وتلقاها égale 0، ما تقولش بلي converge. هذه نقول لها on peut rien dire، يعني لا نستطيع قول شيء. On peut rien dire. اش تروح دير؟ تروح تدرسها ب série de Riemann. حنا عندنا la somme de 1 sur n، هذه شا عندنا؟ عندنا بلي est diverge car alpha est égal à 1, série de Riemann. Série de Riemann معناتها هنا غير كي يكون كيما قلنا، كي يكون الحد الاكبر في البسط يساوي الحد الاكبر في المقام نديرو la limite directe. ما كانوش متساويين نطبقوا série de Riemann, l'équivalence كيما درناها. ودوك نشوفوا des règles واحد اخرين. صح، دروك نشوفوا la règle تاع supérieur ou inférieur. نشوفوا ال règle الاخرى تاع ال inférieur و supérieur. Exemple، كون يعطينا la somme de 1 sur la racine de n plus cosinus au carré n، وهذه قلنا نشوفوها لا راهي converge ولا راهي diverge. كيفاش نديرو؟ نديرو الحصر. عندنا بلي cosinus au carré n باش محصور بين -1 والواحد. نزيدو la racine de n, la racine de n moins 1 inférieur la racine de n plus cosinus au carré n inférieur ou 1 plus la racine de n. نديرو المقلوب: 1 sur la racine de n moins 1، تنقلب المتراجحة لنا 1 sur la racine de n plus cosinus au carré n supérieur à 1 sur 1 plus la racine de n. يعني توصلنا لهذه la somme هذه. دروك نشوفو est-ce que نخدمو منا ولا est-ce que نخدمو منا. دوك نشوفو كون نديرو هذه، يعني نشوفو هذه الى هذه، راه نشوفو هذه شويه، هذه est-ce que راهي converge ولا diverge. هذه la somme تاعها la somme de 1 sur la racine de n moins 1، هذه équivalence تاعها هو 1, la somme de 1 sur la racine de n، و la racine de n هي 1 puissance. un demi، un puissance un demi، وهذه راهي diverge car alpha est égal à un demi inférieur à 1، série de Riemann. Riemann هذه هي. دروك هذه راهي diverge، هذه صبناها بلي راهي diverge. دروك حنا راه نحوسو على هذه، هذه صبناها diverge يعني متباعدة، وهذه راهي صغيرة على هذه، هذه راهي صغيرة على هذه، وهذه راهي متباعدة. هذه شي يعني est-ce que راهي diverge ولا converge؟ ما نقدروش نعرفو، puisque هذه راهي كبيرة وعندها وحده راهي كبيرة، وعندها هذه راهي كبيرة وهذه راهي صغيرة عليها، هذه راهي diverge، بصح هذه ما على بالنا لا راهي converge ولا diverge، ما تحددناش parce que هذه راهي diverge، ça dépend هذه تكون diverge وصغيره عليها. كون كانت هذه converge، كون كانت هذه converge وهذه راهي صغيرة عليها، هذه صحيح تولي converge، mais هذه راهي diverge وهذه ما نقدروش نعرفوها لا راهي converge ولا diverge. خاطش علاش؟ هذه راهي diverge و ça dépend هذه تكون ثاني diverge وصغيره عليها. نعاود نشوفوا الطرف ده، الطرف هذا 1 sur 1 plus la racine de n، la somme هذه l'équivalence تاعها la somme de 1 sur la racine ولا هي n puissance 1 demi، هذه 1 demi، وهذه راهي diverge، diverge معناتها كيما قلنا alpha est égal un demi série de Riemann. هذه راهي متباعدة، راهي diverge، هذه كي راهي متباعدة، وكاينه وحده راهي كبيرة عليها اللي هي هذه اللي نحوسو عليها، معناتها هذه كي راهي diverge. هذه هي الطريقة، هذه راهي كبيرة وكاينه وحده راهي كبيرة عليها، معناتها هذه تكون كبيرة، والكبيرة شا ولا هي diverge، معناتها هذه. Donc la somme de 1 sur 1 plus la racine de n est diverge. هذه هي الطريقة تاع الحصر. نزيدو نشوفو exemple، نشوفو des règles اخرين ان شاء الله.